صل يا ربي ثم سلم غير تسليمة عليهم خاتم الرسل والمتمم من هدينا على يديهم خير رضا نكرم واهد أشواقنا إليهم صل يا رب ثم سلم خير تسليمة عليهم صل يا رب ثم سلم خير تسليمة عليهم خاتم الرسل والمتمم من هدينا عليهم خير رضا نكرم وقد أشواقنا إليه صل يا رب ثم سلم تسليمة عليهم صل يا رب ثم سلم خير تسليمة عليهم صل يا رب ثم سلم خير تسليمة عليهم خاتم الرسل والمتمم من هدينا على يديهم خير رضا نكرم واقضنا شفاعتنا عليهم صل يا رب ثم سلم خير تسليمة عليهم صل يا رب ثم سلم خير تسليمة عليهم يا الرسل والمتمم والدين يديهم خير الرضا عليك أكرم واهدي أشواقنا إليه صل يا رب ثم سلم خير تسليمة